خوتي، سلامي لكم، تحياتي لكم جميعا. رانا في حديقة التجارب الحامة. سلامي لكم خوتنا ناس الغربة في الداخل. راح نصور لكم واحد الظاهرة هنا كما راكم تشوفوا خوتي قدام التيريفيريك. راك تشوفوا الماء كيف راه يسيح هنا خوتي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لكن الاشكال رايح للبحر، فاستفادوا منه الناس حسب شهود عيان. هذا كان اسمه الشرشار، كانوا يستفادوا منه في هذاك المكان، يخرج من الحيط يشربوا منه الناس يستفادوا منه. لكن بعد ما داروا المطعم هذاك الماء ولا يسيح هنا في البحر، والناس تموت بالعطش خوتي هنا في هذا الفصل هذا، رايح سخانه سخانه ما بارد. يا ريت يديروا منا عين يستفادوا منها الناس لله في سبيل الله. سلام.